شحال من واحد كيسولني على ال chauffe-eau ديال الغاز فين خاصو يركب. ال chauffe-eau ديال الغاز ما خصوش يركب معاك دار لدار كما كان النوع ديالو. من الاحسن بغيتي السلامة ديالك، السلامة ديال العائلة ديالك، ديريه برا ودير ليه tendeur، ديري interdit دير ليه tendeur ديال réglage بحال ال tendeur اللي شو ركب دابا، حيت الغاز ما معاهش اللعب، ضروري خاص يكون على برا بحال هاد التركيبة هادي اللي شو ركب دابا. هاد ال branchement راه مدوزه انا في الاول، وانا اللي مخرج ليها ال branchement ديالها برا. على حسابهاش انا اقترحت على مواليها، قلت لي مودي راه لداخل راه فيه المشاكل، من الاحسن يكون على برا. لا كان شي تسرب ديال الغاز ديما يمشي برا، ماشي بحال معاك لداخل يولي ديما عندك في الدار تسرب ديال الغاز، الله يحفظ راه يقتل لك عائلة على قدها. من الاحسن خرجي على برا، ال cache ديالو غتهنى منه بحال ما كاينش معاك ال chauffe-eau نهائيا. هذا راه راكب غير في la cour. من الاحسن هاد الخدمة اللي كتشوفوا دابا ها هي دابا ما كاين حتى مشكل، الغاز برا، اي تسرب اي حاجة على برا. واللي بغى يركب اي chauffe-eau مرحبا، راه حنا كاينين المحمدية والنواحي ديالها، وحتى كازا كنديروا لها déplacement. راه اي حاجة كنركبوها راها بطريقة احترافية باش ما تصيبش فيها المشاكل من بعد. ومرحبا بالجميع، واللي عنده اي معلومة ولا اي حاجة بغى حاجة من عندي يدوز عندي الواتساب، استشاره راها بالمجان، واللي بغى نجي عنده راه ماشي مشكل، راه بالمقابل.